بسم الله الرحمن الرحيم. مستمعينا الاعزاء، حضورنا الكريم، جمهورنا المميز، التواصل جاري مع هذا الانطلاق الجميل، مع هذا الحديث المميز وشوطنا التاسع في مجموع هذه الاشواط، ولكن هو الشوط الاول الرئيسي بشعارات ابناء القبائل. نتمنى التوفيق، نتمنى الناموس للأخوة المشاركين والحاضرين في هذا الانطلاق الجميل، في هذا الانطلاق، في هذا العرض الجميل. ما شاء الله الشوط الأول غير ما شاء الله، الشوط الحساس، الشوط الذي يعني تحضر في هذه الشعارات الجميلة المميزة. ما شاء الله ذهب بصدارة الشوط، والمركز الاول شديد عبد الله بن هلال ابو ابراهيم اللي يقود هذه الجموع، يقوده 2022 شعار في منصة هذا الشوط. انتقل وياكم الى المركز الثاني. المركز الثاني ايضا نبغي ثاني المراكز التصريح الحميد بن راشد بن حميد الغويص السويدي. النقلة على سلهودة ولا هناك اللي هي الشاهينية سالم بن سلطان بن محمد بن واصل. المركز الرابع سلهودة علي بن ظاهر بن يمعة المهيري. بينما اللي في المركز الخامس على العيني ما تفجيك يا خليل، خامس المراكز ما شاء الله هنا لمطر بن سعيد بن حلوه الكتبي من يقدم مشكوره. وفي المركز السود جبار سعيد بن علي بن واس. وفي المركز السابع صرابة راشد بن محمد بن راشد الكتبي الحاضر مع الشعار الجميل. بينما اللي في المركز الثامن هناك اللي هي سمحة يمعة بن حسين. وفي المركز التاسع ههيلة لراشد بن خلف بن مطر بن علوان. وفي المركز العاشر هناك اللي في المركز العاشر هي وهيلة في 10 المراكز، ومذيار على 9 المراكز كلهن لراشد بن خلف بن مطر بن علوان الكتبي. هكذا أيها الإخوة كانت النتيجة مستمعينا الأعزاء، حضورنا الكريم، جمهورنا المميز، حاضرا مع هذا الانطلاق، حاضرا مع هذا التسلسل لل10 المراكز الأولى، وشديدة لها سجل حافل بالناموس، لها سجل حافل بإنجازاتها وشعارها. هناك مع أبو محمد بن سعيد ابو ابراهيم ايضا، سعيد بن محمد ابو ابراهيم ايضا حاضر مع هذا الاداء الجميل. يا شديد خلج في الفورمه، اسامي والله اسامي لها صوله وجوله في هذا العالم الساحر. على ثاني المراكز يلا يا تصريح نبغي الخبر اليقين عن اعلانك على المركز الاول حميد بن راشد بن حميد الغويص. النقلة على المركز الثاني هناك من الجانب الثالث اللي هي جبارة سعيد بن علي بن واصل الكتبي، ومشكوره على المركز الرابع لمطر بن سعيد بن حلوه الكتبي. وفي المركز الخامس سرابة راشد بن محمد بن راشد الكتبي. وصلكم من اللي هي فلوه ما شاء الله سعيد بن محمد بن عبيد الاغفلي من يقدم فلوه. وفي المركز السات ولا وين سابع المراكز شعار عبد الله بن حميد بن سيف بن حميدان مع شوق. وفي المركز الثامن الهدى لعلي بن ظاهر بن يمعة المهيري. وفي المركز التاسع شعار الغويص حاضرا مع من اللي هي تصريح ما شاء الله للسيد حميد بن حميد الغويص. وفي المركز العاشر وهيلة لراشد بن خلف. هكذا كانت النتيجة أيها الإخوة، هكذا كان الوصف التفصيلي ما شاء الله لل10 المراكز الأولى، ولكنها شديدة الموقف وشديدة الناموس اللي تنافس على المركز الأول، اللي تنافس على مقدمة الشوط.
خلنا نتابع عدا شديدة، خلنا نتابع عدا شديدة. على المركز الأول مشكوره بدأت تتحرك مع بن حلوه. يا سلام، 600 متر الأخيرة وهنا شديدة بالمركز الأول، مسيطرة على مقدمة الشوط عبد الله بن هلال بن أحمد وإبراهيم. ولكن دير بالك يا أبو إبراهيم، وصلك بن حلوه، وصلك بن حلوه مشكوره اللي حاضرة مع هذا الانطلاق. سلام بن حلوه، سلام الخواني، سلام بن حلوه اللي يقدم مشكوره ما شاء الله. شكرا يا ابو سعيد، شكرا يا ابو سعيد مطر بن سعيد بن حلوه الكتبي اللي يقدم حقيقه مشكوره على هذا الانطلاق. وال200 المتر الاخيره اللي يفصلنا عن خط النهايه. تهانينا لابناء بن حلوه كافه وخاصه لمطر بن سعيد بن حلوه بنسبه فوز مشكوره بالمركز الاول. ها هي لحظات وصولها الى المركز الاول. وسلام ابو سعيد، سلام تهانينا بن حلوه. المركز الثاني عبد الله بن حميد بن سعيد بن حميدان مع شوق. وفي المركز الثالث عبد الله بن هلال بن احمد ابراهيم. وفي المركز الرابع للسيد رابع المراكز لسعيد محمد بن عبيد الأغفري. وفي المركز الخامس عشيمة محمد بن خلفان على غويس. 6 دقائق و11 ثانية ما شاء الله مع التوقيت الأفضل والمميز. تهانينا والناموس.